السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غندير معكم كما وعدتكم وصفة ثانية بالعجينة السحرية. هاد الوصفة وصفة برتغالية، نورمالمون كدار بالعجين المورق، ولكن اليوم غنديرها لكم بالعجينة ديالتي اللي موصفة. درت بها دي بتي بان شوكولا، ودرت بها فطائر مملحه. المهم درت بها بزاف ديال الحوايج. اليوم ان شاء الله غندير بها هاد الوصفه البرتغاليه كيقولوا ليها باستيش دو ناتا. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه. Bonjour à tous, aujourd'hui on va faire une recette portugaise que vous connaissez peut-être, les pastéis de nata, mais on va les faire sans pâte feuilletée, avec ma pâte magique. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. البنات باش غنصاوبوا ان شاء الله هاد لي باستيش دو ناتا، غادي نحتاج عندي هنايا 250 مليلتر ديال الحليب، عندي 115 مليلتر ديال الماء، عندي 160 غرام ديال السكر، غنحتاج اللوزيز ديال الحامضه غير القشره، عندي هنايا 4 الاصفر ديال البيض، عندي 30 غرام ديال الطحين، وعندي واحد نص معلقه صغيره ديال القرفه، وبيان سور عندي العجينه ديالتي اللي ديجا وجدتها باش نوفر الوقت عليكم، اللي خليتها خمرات. غنخلي لكم المقادير كومون ديالها. Donc pour faire les pastéis de nata, j'ai besoin de 250 ml de lait, 115 ml d'eau, 4 jaunes d'œuf, 30 g de farine, demi-cuillère de cannelle, le zeste d'un citron et 160 g de sucre. اول شيء البنات غادي ناخذوا العجينه ديالتنا اللي خمرات ما شاء الله، ودغيا كتخمر على فكره هاد العجينه. Donc je vous laisserai les ingrédients de la pâte dans la barre d'infos. غادي نقطعوا كويرات نتوما البنات قطعتها على 6 ديال الكويرات، وعندي الزبده المندوبه باش غادي نعطيوها ان شاء الله التوراق ديالها. Donc j'ai coupé en 6 pâtons et là j'ai du beurre fondu, comme ça on va lui donner le feuilletage. Donc كنديروا نطلقوا واحده هكذا، نطلقوهم هكا، وغادي نجيبو الزبده البنات غندهنوها، ونخليوها على جانب. نطلقو الثانيه، دابا بعد ما طلقنا الثانيه البنات كنحطوها على هذيك الاولى اللي درنا ليها الزبده. عاوتاني غندهنوها بالزبده هذه، غنحطوها على جانب، وغادي نطلق الخبيزات ديالي كاملين، وغنبقى ندهن ونحط حتى الاخيره. البنات غادي ندير 3 بثلاثة، فضلت ندير 3 بثلاثة باش نتحكم فيهم باش يتطلقوا ليا مزيان، خفت لا يجي داكشي يجيوني غلاض. غندير 3 بثلاثة ان شاء الله، وكنطلق. المهم الفوقانيه ما كندهنهاش دابا حتى كنطلق العجينه ديالي. دونك جي بريفيري ميتر 3 باغ 3. كنطلقوا العجينه ديالتنا مزيان. بعد ما طلقنا العجينه ديالنا البنات غادي ندهن دابا هذه الفوقانيه،
دهنوها بالزبده باش كتعطيها داك التوراق ديال لاباط فيوتي. ومن بعد كنلويوها هكا. ومن بعد البنات كنقطعوا بهذا الشكل هذا. كنجيبوا المول ديال البانكيك البنات كنحطوهم هنا. on les dispose dans un moule à cake. دابا البنات كنحاولوا نعطيوهم هاد لا فورم هادي. كنحطوهم هكذا. كنعطيوهم هاد لا فورم ديال هاد الوصفه هادي الباستيش دو ناتا. بعد ما طلقنا العجينه ديالتنا بهذا الشكل البنات غادي نديروها في الثلاجه نخليوها على ما ندوزو نوجدو السيرو ديالنا ونوجدو لا كريم ديالتنا. جو في ميتر ما بات مي باتون او فري اون باس بور فير لو سيرو. بالنسبه للسيرو ديالنا البنات دونك كما قلت لكم عندنا السكر الماء وعندي القرفه. دونك جي مي لو سكر لو لا كانيل et je vais prendre le zeste du citron وقشره ديال الحامض. غادي ندي السيرو ديالي البنات حتى يبدا يغلي. منين غيبدا يغلي غادي نخليه واحد 5 ديال الدقائق. الا عندكم ترمومتر خصو يوصل ل 105. انا الصراحه عيني ميزاني. دونك on va laisser notre sirop jusqu'à ébullition et on revient. البنات خلينا السيرو ديالنا كما قلت لكم خليته 5 ديال الدقائق من يبدا يغلي. دابا غادي نصفيوه. Donc j'ai porté mon sirop à ébullition et je l'ai laissé 5 minutes. Si vous avez un thermomètre, il faut le porter à 105 degrés. غادي نصفيه باش ما يخرج لياش هذا الحامض هذا وغادي نخليوه دابا يبرد. دابا غادي نديرو لا كريم ديالتنا البنات. عندنا الحليب عندنا الطحين. غادي ندير شويه ديال الحليب نديرو ليا الطحين باش ما يتحبب لياش. وغادي نزيدو الحليب اللي بقى. غادي نخليوه البنات حتى كتعقد لينا هاد لا كريم هادي. دونك جو في ليسي جوسكا ايبيسيسمون. الكريمه ديالتنا كنبقاو حداها كنحركوها البنات حتى كتعقد لينا بهذا الشكل هذا نتوما كتشوفوا. دابا البنات كنزيدو السيرو ديالنا يصاوبنا بشويه. Donc on rajoute notre sirop. غادي نديرو الكريمه ديالتنا هنا وغنخليوها تبرد باش نزيدو ليها اصفر البيض. بعد ما خلينا لا كريم ديالتنا بردات غادي نزيدو لها اصفر البيض. Donc on a rajouté les jaune d'œuf
دابا البنات غادي نعمروا لي بايستيج ديالنا. بسم الله. دونك on va remplir les pastéis. الفران ديالنا مسخن على 230. الا عندكم 250 مزيان. كنخليوهم 15 حتى 18 دقيقه ونعاودو نرجعو باش نشوفوا لي باستيج ديالنا كيفاش كيجيو. البنات لي باستيش دو ناتا ديالنا هما كيجيو هكذايا البنات. الصراحه روعه روعه، جربوهم. كيجيو بحال شيفلون في هاد القفيفات هادو. هانتوما كيفاش كيجيو من تحت. غادي نخليهم هنايا فوق لاكري حتى يبردوا، وغادي في التقديم غادي تشوفوهم لداخل كيفاش كيجيو. نتمنى تكون ان شاء الله عجبتكم الوصفه وتجربوها لانها في حقيقه روعه روعه جدا. دونك نو باستيش دو ناتا façon pâte à ma manière, ils sont comme ça, ils sont magnifiques. Et donc j'espère que vous allez apprécier, vous allez les essayer. Donc dans ce sens je vous dis à la prochaine recette sur ma chaîne et à bientôt البنات. وفي انتظار وصفه قادمه ان شاء الله بالعجينه السحريه. كنقول لكم الى وصفه قادمه والى اللقاء.